السلام عليكم ورحمة الله. جيسبر كو فوز الي تري بيان. اليوم غادي نتعلموا كيفاش نوصفوا شي شخص، نوصفوا اون بيرسون، كومون ديكرير اون بيرسون. اذا باش نتعلموا الفرنسيه راه ما كافيش، ولا اي لغه ما كافيش نتعلموا كلمه والترجمه ديالها. خصني نتعلم الكلمه او لو فيرب ولكن في الوضعيه ديالو، فين غادي نخدموا، فين غادي نستعملوا. اذا فوقاش كنحتاج الوصف باش نوصف انسان؟ الا بغيت نوصف واحد الصديق جديد، او بغيت نوصف واحد العضو في العائله، او تعرفت على شي اصدقاء جدد في شي حفله، ولا مشيت لواحد الزفاف، واحد الحفل زفاف ولا شي حفله، وبغيت نوصف لاصدقائي واحد الشخص تلاقيت معاه ولا تقابلته، او بغيت نوصف واحد السارق، واحد لو فوجيتيف، واحد الهارب، بغيت نوصفه للشرطه. اذا خصني نعطيه واحد الوصف. الوصف لا ديسكريبسيون، الا ما عرفتيش تقراها، لا ديسكريبسيون هو الوصف. الفعل لو فيرب ديكرير هو بحال تقول الملحه ديال الكلام. فاش كنتحدث الا ما كانش عندي الوصف، الكلام ديالي كيكون ما زوينش، الناس ما كيبغيوش يسمعوه. اذا دائما الا عاودت لكم واحد القصه، مثلا الصباح فقت مشيت للخدمه وجيت وتنصور دابا واحد الفيديو، هذه قصه عاديه. ولكن الا قلت لكم فقت وكنت فرحان وحليت الترجم وكانت السما زرقاء وبالزربه لبست حوايجي، وفاش خرجت كنت شويه عييت في الخدمه ورجعت، اذا انا عطيتكم واحد لي ديتاي، واحد التفاصيل، واغنيت الحوار ديالي. اذا دائما خصنا واحد الادوات باش نقدر ندير الوصف او نقدر ندير اي حاجه. كل وضعيه تواصليه، يعني باش نتكلم مع الناس خصني لها واحد الاسلحه. غادي نشوفوا لي زوتي هما الادوات اللي غادي نستخدموهم في هذا الوصف. اذا غادي نحتاجوا جوج ادوات مهمين. خصنا لا ريغل يعني القاعده، لا غرامير يعني القاعده ديال لا غرامير في لا غرامير، وخصنا لو ليكسيك يعني الكلمات. اذا بالنسبه لا ريغل القاعده شفناها في واحد الفيديو، انا نخلي لكم الرابط ديالو هنايا الا بغيتو ترجعوا لها بالتفصيل، وغادي نعاودوا نشوفوها هنايا. اذا كنستخدموا فيها اتر وكنستخدموا فيها افوار. بالنسبه للزمن، بالنسبه لو طون، في اي زمن ماشي مشكل على حسب الوضعيه. بالنسبه لليكسيك يعني الكلمات الخاصه بالوصف، غادي نحتاجوا جوج ديال الانواع ديال الليكسيك. غادي نحتاجوا لو ليكسيك ديال لو كور هيومان يعني جسم الانسان، وغادي نحتاجوا لي زادجيكتيف كاليفيكاتيف، عقلتوا عليهم حتى هما، نخلي لكم الرابط ديالهم في الوصف. اذا ادجيكتيف كاليفيكاتيف كنا قلنا هادو هما ديال الوصف، الكلمات اللي كنوصفوا بهم واحد الشخص او واحد الشيء. اذا هنايا او واحد الحاله نفسيه مثلا. اذا هنا غادي نحتاجوا دي زادجيكتيف كاليفيكاتيف اللي كنوصفوا بهم جسم الانسان. نشوفوا في الاول لو ليكسيك دو كور، يعني مجموعه الكلمات متعلقه بالجسم. فاش كنبغيو نوصفوا شي شخص الاغلبيه كنوصفوا الوجه ديالو بالاساس. عنده الوجه هو اللي كيتوصف بالاساس، الوجه، الراس، الشعر هو اللي كيتوصف بالاساس. اذا فاش كنبغيو نوصفوا ما كنوصفوش بالتفصيل، التفاصيل ديال الجسم كامل، ولكن كنركزوا على شي اشياء، مثلا القامه، مثلا الوجه، الشعر. اذا هادو هما الاشياء اللي غادي نحاولوا نشوفوهم. اذا نشوفوا في الاول مجموعه ديال الكلمات متعلقه بالقامه. القامه بالفرنسيه هي لا طاي يعني القد ولا القامه. القامه تقدر تكون بوتيت، الوغ هذا اسم، وهادو الاوصاف، هادو الاوصاف اللي غادي نوصفوا بها القامه ديال الانسان. غادي نشوفوهم نشرحوهم بسرعه ومن بعد نوريكم امثله ديال الجمل اللي كيفاش نقدروا نوصفوا القامه ديال الانسان. ما ننساوش لي زادجيكتيف فيهم الماسكولين وفيهم الفيمينا. هنا كتبتهم لكم ماسكولين، كاين اللي ما كيتغيروش بحال في الماسكولين في الفيمينا، يعني مؤنث مذكر، ولكن كاين اللي كيتغير، غادي نردوا لهم البال واحد شويه. اذا بوتي، غران، ساهلين هادو واقيلا، صغير، كبير، موين، متوسط، سفلت، نحيف، ولكن نحيف يعني رقيق، ولكن شي واحد ضعيف القامه ديالو زعما. المهم هذه داخله في لاطاي وداخله في لا سيلويت يعني المنظر العام ديال الانسان. سفلت هي نحيف، ولكن ماشي خايب، مزيانه زوينه، زعما ان بحال الا مدحتيه. الوغ سفلت، كور قصير، مانس نحيل رقيق بحال هذه تقريبا. إيلونسي يعني طويل، ولا القامه طويله. غون يعني داير، انسان اللي تيكون غليظ واحد شويه، مكتنز واحد شويه، عنده لا فورم غوند. غرو سمين، كبير، سمين. فور قوي، القامه ولا الهيئه ديالو قوي، فور. اي سبورتيف كاينين بطبيعه الحال لي زادجيكتيف واحد اخرين، ولكن غير كاختصار. اذا المثال دابا ديال الجمله في لا غرامير يعني التركيب ديال الجمله، نقدروا نقولوا باش نوصفوا لا طاي: مون فرير اي سفلت، مون فرير اي غران، مون فرير اي لونسي. ما كاين حتى مشكل. هنا خصنا نردوا البال، هاد بطبيعه الحال هاد جوج قواعد راه عندكم الرابط ديالها، درناها في الاول ديال الفيديو. اذا خصنا نردوا البال، لادجيكتيف خصو يرتبط مع لو سوجي. الوغ هاد القاعده هادي راك شفتوها من شحال هادي، راك شفناها في هذاك الفيديو السابق.
الوغ مون فخير اسفلت. هنا المثال الثاني استخدمنا فيه افواغ. الوغ امل ا، الوغ بطبيعه الحال انا صرفناها في ال. امل ا اون تاي، ها حنا استخدمنا دابا تاي، ا اون تاي موين. اذا لاحظوا موين على لا تاي ماشي على امل، يعني كاين لاكور يعني ارتباط اتفقت مع لادجيكتيف موين، الوصف موين اتفق مع لا تاي. امل ا اون تاي ا اون غران تاي. الى عقلتوا في الدرس ديال الوصف غران و بوتي وكاين واحد لي زادجيكتيف، واحد النوع ديالهم كيجيو قبل الاسم اللي كيوصفوه. مثلا امل ا اون غران دو تاي، امل ا اون غران دو تاي. مون فرير اسفلت، امل ا اون تاي موين، هدى ايتي لونسي، هدى اي لونسي. اي لونسي قلنا هي طويله، هي طويله مشموقه القوام. بالنسبه دابا اللون ديال البشره، اللون ديال البشره هذه مساله مهمه هي من الحاجات الكبار اللي كنوصفوهم قبل ما ندوزو للتفاصيل. اذا لا بو هي البشره، هي الجلد، هي لا بو. الوغ تقدر تكون بلونش يعني ابيض، بشره بيضاء. برون هنا مؤنث، هنا هادشي كلشي في الفيمينا لان لا بو دائما فيمينا. الوغ برون هي بني، ولكن فاش كنديروا او يعني بنيه، يعني بحال البشره ديالي انا مثلا بني، اذا هذا بني بحال برونزي، واحد شويه برونزي. دوس هي ناعم، دو لو ماسكولين ديالها هي دو، هذه نزيدوها في راسنا نعرفوها. الوغ دو، ولكن هنا دو هذه ماسكولين، دو كتكتب اكس يعني ناعم، دو. ودوس في الفيمينا. بال شاحب يعني غادي للصفوره، يعني واحد البشره غادي للصفوره، بال. وكاين بطبيعه الحال بزاف ديال الحاجات. بالنسبه للامثله عديل ابغان، لاحظتوا ما خدمناش لابو، ما خدمناهاش، نقدروا ما نخدموهاش. كاين واحد جوج ولا ثلاثه ديال المسائل كنديروهم. مثلا كنقولوا عديل ابغان، ياك عديل، ولا مثلا ايه ابرون، لاحظتوها فيمينام برون يعني عديل سمر، وايه سمراء سمراء. اي ها حنا خدمنا اتر. نقدروا نقولوا مثلا عديل اي بلون. فوقاش نقولوا بلون يعني بلون كتكتب بحال هكذا. دابا نشوفوها او ان دي بلون، وفي الفيمينا كنديروا او يعني بلوند. عديل اي بلون، ما معناها بلون يعني عنده شعره صفر. كاين واحد الخطا هنايا كيديروه الناس، هو ان شي واحد مثلا البشره ديالو بيضاء، البشره ديالو بيضاء كيسميوه بلون. هذا خطا. الشعر بلون متعلقه بالشعر. الا كان الشعر اشقر شاتان اشقر يعني انه بلون، غنقولوا عديل اي بلون. ولكن الا كان الشعر اسود نواغ اسود، ولا بني بغان، صافي كيتسمى بغان. الوغ واخا تكون عندي انا البشره بيضاء بحال الحليب بحال الصبوره، الا شعري انا اسود كنتسمى انا بغان، جو سوي بغان، كنوصف راسي كنقول بغان. بطبيعه الحال الا شي واحد البشره ديالو سوداء غادي يقول جي لا بو نواغ، ولكن ما غاديش نقولوا جو سوي نواغ. ما عمرك ما تقول شي واحد مثلا عديل اي نواغ، لا ما كتقالش، هذه عنصريه ما كنقولوهاش، ما كتقالش، ما مقبولاش في مره. الوغ تقدر تقول بانه بغان، عديل اي بغان صافي. وحتى انا بغان وحتى انت بغان، ولكن عديل مثلا هو اسمر كثار منا حنايا، ولكن ما كنقولوهاش، ما عمرنا ما كنقولوا نواغ، عديل اي نواغ. نقدروا نقولوا عنده لا بو، عديل ا لا بو نواغ، ولكن باش نقولوا ليه هو نواغ هذه حشومه ما كتقالش، سي غاسيست. غاسيست هي عنصريه، تنتعلموا ليها شي مره. المثال الاخر ندى ا لا بو بلونش، اذا حنا وصفنا لا بو ديالها. ندى ا لا بو بلونش، مفهوم؟ ندى ا افواغ لا بو بلونش. ندوزو لا تيت. اذا الراس هو لا تيت. تقدر تكون كاري الونجي، كاري يعني مربع، كاين الراس كيكون مربع ما كاين حتى مشكل كنقولوها كاري، كاري هو المربع. الونجي ممدد. تريونغولير على شكل مثلث، كاين الناس اللي عندهم راسهم بحال المثلث ما كاين حتى اشكال، كيكون مثلا هنا كيكون واسع شي شويه عريض، ولتحت كيكون واحد شويه ضيق. تريونغولير بحال لو تريونغل، لو تريونغل هو المثلث. غون هي دائري، كاين راس كيكون دائري مثلا. اذا امثله لا تيت دو فاطمه. اذا دائما حنا كنوصفوا ببساطه، الوصف اللي عطيتكم انا ببساطه كنخدموا فيه اتر وافواغ. كاين طرق اخرى ديال الوصف، كاين طرق اخرى، ولكن ابسط حاجه واللي فيها جمل صحيحه اتر وافواغ. الوغ لا تيت دو فاطمه اي allongée، لا تيت دو فاطمه اي allongée. الوغ لا تيت دو فاطمه كامله هذه هو لو سوجي، لو جي ان اس، درنا معها اتر ووصفناه، وصفنا لا تيت دو فاطمه صافي. هذه براسها راه ديسكريبسيون. هاد دو فاطمه يعني لا تيت وصفناها براس ديال من هاد لا تيت ديال فاطمه.
Alors la tête de Fatima est allongée, ممددة. Omar a une petite tête. Omar a une petite tête. لاحظوا بأن petite جات قبل من tête في القاعدة اللي كنا شفنا في الفيديو. الاسم كيجي قبل لادجيكتيف، ولكن في هذه الحاله ديال بوتيت كيف ما قلنا غران ها هي جات قبل منا. ندوزو لو فيزاج. لو فيزاج بحال تقريبا الراس تقريبا. الوغ بالنسبه للشكل حتى هو نقدروا نقولوا ليه تريونغولير على شكل مثلث. لو فيزاج الوجه نقدروا نقولوا ليه كاري حتى هو ما كاين حتى مشكل. نقدروا نقولوا ريكتانغولير. ريكتانغولير جاي من ريكتانغل. لو ريكتانغل هو المستطيل. كاين هاد الاشكال، هذا هو خلق ديال الله سبحانه وتعالى كاين. اذا لو فيزاج انا اختاريت حاجه اخرى، درت مثلا بو جميل. نقدروا نوصفوا بان وجهه جميل، واحد الشخص عنده وجه جميل. شارمون يعني حتى هو جميل ولكن ساحر، زعما ساحر جميل بزاف. غيدي ان فيزاج غيدي بحال على الصوره، انتم كتشوفوا الصوره كيفاش دايره، يعني التجاعيد، يعني هذوك التجاعيد اللي كيكونوا في الوجه بعامل يا العمل ولا مثلا السن. كاين الاعمال مثلا شاقه، كيكون الواحد في الشمس مثلا دائما والحياه ديالو كتكون صعيبه، كيكون الوجه ديالو فيه تجاعيد واخا ما هو ماشي كبير في العمر، ولكن بحال الا كان شي واحد كبير في العمر كيكون عنده تجاعيد. الوغ ان فيزاج غيدي مثلا. مون فيزاج الامثله دابا، مون فيزاج اي غيدي. لاحظتوا نفس الاسلوب ما كيتسماش تكرار. دابا نشوفوا في الاخير واحد النص فيه الوصف وغادي تفهموا بان ما كاينش تكرار. مون فيزاج اي غيدي. هشام ا ان فيزاج اوفال. هشام عنده ان فيزاج اوفال هي بيضاوي. ما شرحتش لكم اوفال هي بيضاوي يعني على شكل إهليج، بهذا الشكل هذا تقريبا. اوفال. الوغ هشام ان فيزاج اوفال. جي انا غنصرف فيها افواغ. جي ان فيزاج اوفال. الا كنا حنا بزاف nous avons un beau visage ولا دو بو فيزاج، حيت هنا جمع. nous avons de beaux visages. غنديروا دو بو فيزاج ولا nous avons des visages ridés. nous avons des visages ridés. وهنا في الاخر ديال الغيدة شنو غنديروا اس، حيت حنا نو ولينا كثار. بالنسبه للسن، بالنسبه للعمر هو لاج. الوغ لاج سي ان نون ماسكولين، تنقولوا ان اج ان نون ماسكولين. مهم هذه المساله نعرفوها باش لي زادجيكتيف يكونوا مع هذا لاج هذا، ولكن ماشي بالضروره كنقولوا لاج فاش كنوصفوا شي واحد العمر ديالو، ماشي بالضروره غادي ننطقوا هذه الكلمه هذه ديال اج. اذا نقدروا نقولوا جون شاب، نقدروا نقولوا مثلا فيو يعني عجوز كبير في السن. فياي الا كانت مؤنث، لاحظتوا هنايا الاختلاف كبير كيكون في لادجيكتيف بالنسبه للماسكولين مع الفيمينا. اجي كيلكان كي اجي يعني واحد الانسان اللي هو اجي يعني مسن، عنده واحد السن، ماشي بالضروره يكون كبير بزاف في العمر. الا كان عنده غير واحد 50 سنه اذا غادي نقولوا ليه اجي، حتى هو غادي نقولوا ليه اجي، غير هو ماشي بالضروره انه يكون كبير بزاف. المثال هنا اللي كاين الي اجي. ما طونت اي اجي. شنو هي ما طونت؟ هي خالتي ولا عماتي. حتى نشوفوها ان شاء الله في العائله، نشوفوا العائله ونتعلموها. الي اجي. نو سوم جون. نو سوم جون. لاحظتوا هنا ما درناش الاج ما درناهاش، ولكن نقدروا نوصفوا راسنا باننا جون بلا ما نستخدموا الاج ديالنا. بالنسبه للشعر حتى هو فيه بزاف ديال الاشكال وبزاف ديال الالوان. اذا الشعر هما لي شوفو. لي شوفو سي ان نون ماسكولين حتى هو، يعني اسم مذكر. مهم نعرفوا هذه المساله، خصنا نحفظوها، خصنا نعقلوا عليها، ما عندنا ما نديروا. اذا لي شوفو كيكونوا نوار اسود. لاحظتوا بان كلشي درت فيه اس لان دائما لي شوفو كيكونوا في الجمع. نوار بران هي واحد اللون، هي بني، هي بحال بني. غو احمر. كاين الناس اللي عندهم الشعر ديالهم احمر، المهم احمر ولا غادي ما بين الاحمر وشويه ديال الصفر، كيكون تقريبا برتقالي واحد شويه. اذا غو بلون. شوفوا كيفاش كتكتب بلون يعني غادي نشوفوها في اللون ديال البشره. اذا بلون هي اشقر، يعني شعر اشقر يعني صفر. شاتان حتى هي اصفر، حتى هي اشقر. اذا ما كنقولوش اصفر ولكن كنقولوا اشقر. اذا شاتان الشعر تيكون اصفر، وبلون حتى هي الشعر كيكون اصفر. لاحظوا كيفاش كتكتب او ان دي. بالنسبه لي كوافير دابا هذا اللون الالوان ديال الشعر، وهنا لي كوافير هما الانواع ديال التصفيفات ديال الشعر. الانواع ديال التصفيفات كيكونوا يا طبيعيه ولا تيكونوا اصطناعيه، يعني الانسان صفف هو شعره بواحد الطريقه. اذا لي شوفو مثلا كريبو، لي شوفو كريبو هي بحال تقول اشعث يعني ما مشوطينش مزيان، غير محطوط مطلوقين بحال هكذا. اذا كيتسموا كريبو دي شوفو كريبو. فريزي هي بحال تقول مدرج ولا مموج، خاصه بالنسبه للشعر الطويل كيبان فيه بانه مموج ولا مدرج، كيتسمى
frisés. Des cheveux lisses, هي ناعم يعني شعر ناعم. Des cheveux bouclés يعني فيهم دي بوكل. شنو اون بوكل؟ اون بوكل هي الحلقه. الوغ بوكلي يعني مدور، زعما هذاك الشعر تيكون فيه ملفوف، يعني كيكون مداير ملفوف، كيتسمى دي شوفو بوكلي. اذا بالنسبه للامثله، لي شوفو دو مون فرير سون كريبو. لي شوفو دو مون فرير سون كريبو. مي شوفو سون فريزي. J'ai des cheveux, نقدر ندير avoir. J'ai des cheveux noirs et frisés. J'ai des cheveux noirs et crépus. Mes cheveux sont blancs. Mes cheveux sont blancs et lisses. هنا الحاجة اللي نسيت هو في الشكل هو long يعني طويل، يعني شعري طويل مثلا. إذا او كور بطبيعة الحال نسيت هنا ما كتبتهاش، نكتبوها كور. جي دي شوفو لون اي كور، ماشي اي كور، ما يمكنش يكونوا طوال وقصار، ولكن جي دي شوفو مثلا رو اي لون. جي دي شوفو بلون كور. جي دي مفهوم؟ اذا عندنا بزاف الاحتمالات، ما كاين حتى اشكال، نقدروا نختاروا اي احتمال من هادو. اذا نخليكم مع هاد الكلمات اللي غادي تشوفوهم دابا امامكم، غادي نشرحهم لكم ونتلاقاو من بعد باش نعطيو واحد النص اللي غادي يكون جامع لكل شيء. اذا نبداو بهذا الشخص. سي ان جون هوم بلون. Il a des yeux brillants et enfoncés. Alors, c'est un jeune homme يعني شاب. un jeune homme هي شاب. blanc أشقر، شعره أشقر. إذن هو كامل أشقر. Il a des yeux brillants يعني الأعين ديالو، les yeux هما الأعين، المفرد ديالها un œil. brillant et enfoncé. brillant يعني لامعة، و enfoncé هي عميقة داخلة، العينين ديالو داخلين. C'est un garçon brun. brun يعني أسمر. Il est barbu. barbu يعني عنده une barbe. il a une barbe. la barbe هي اللحية. تنقولوا il a une barbe ولا il est barbu. il a un grand nez. il a un grand nez. عنده واحد الأنف ديالو كبير شوية. alors تنقولوا il a un grand nez. alors نعاودها. c'est un garçon brun. il est barbu. il a un grand nez. لاحظتوا بأننا كنبدا بالطابع العام يعني بالوصف العام، وعاد من بعد كنمشي للتفاصيل. C'est une vieille femme. Son visage est très ridé. Elle est édentée. C'est une vieille femme يعني امرأة مسنة. Son visage الوجه ديالها est très ridé. ridé يعني فيه تجاعيد. les rides هما التجاعيد. Elle est édentée. elle est édentée. édentée يعني ما عندهاش الأسنان. Ce monsieur est grand. Ses joues sont pleines et ses lèvres sont charnues. Ce monsieur est grand. هاد الراجل كبير في القامة. Ses joues sont pleines يعني الخد ديالو، لا جو هو الخد، بلان يعني ممتلئ مكتنز. Et ses lèvres sont charnues. alors les lèvres charnues، lèvres هما الشفتان، charnues يعني مكتنزة أي عامرة كبيرة. Ses yeux sont magnifiques. Ils sont bleus avec de longs sourcils. alors ses yeux هذيك سي هي اسم إشارة، يعني سنشيروا لهاد les yeux، هذه الأعين. Ses yeux sont magnifiques. Bien sûr, sont هو être هنا. magnifique رائعة يعني أعين رائعة. Ils sont bleus. ils لأن سنقولوا un œil masculin مذكر. Ils sont bleus avec de longs sourcils. sourcil هو الرموش، يعني الرموش ديالها طويلة. long avec de longs sourcils. خصنا ننتبهوا لأن الحيوانات ما كنوصفوهمش بنفس الطريقة، كنخدموا لهم لي زادجيكتيف، ولكن الاسماء ديال الانف مثلا ديال الفم ما تيكونش نفس الاشياء، ماشي نفس بحال البشر. C'est un vieil homme. Il est barbu. Son front est étroit. Il a des lèvres fines. C'est un vieil homme. لاحظوا هنا تنقولوا vieux للمذكر، ولكن حيت كاين homme يعني كاين واحد الفويل، يعني اون فويل بحال او ا يو اي، الوغ ما خصناش نديرو vieux homme كتجي ثقيله، كنكتبوه vieil. لاحظتوا كيفاش مكتوبه بال وحده. C'est un vieil homme. Il est barbu يعني ملتحي، عنده لحية كبيرة. Son front est étroit et ses lèvres sont fines. son front étroit يعني الجبهة ديالو ضيقة، و les lèvres ديالو ses lèvres sont fines يعني الشفتان ديالو رقاق بزاف. Ce monsieur est chauve. Son front est ridé. Ses oreilles sont décollées. Ce monsieur هذا الرجل est chauve. chauve هي أصلع ما عندوش الشعر. Son front est ridé. لاحظوا معايا الجبهة ديالو وصفناها قلنا ridé. Ses oreilles sont décollées.
يعني الأذنين ديالو ديكولي هي ماشي ملتصقين مع الرأس ديالو واقفين شي شوية كنسميوهم ديكولي ses oreilles sont décollées نعاودها ce monsieur est chauve son front est ridé ses oreilles sont décollées cet homme est blanc ses cheveux sont frisés il a un front large et plat ses joues sont pâles et creuses il a un menton avancé avec une fossette ses sourcils sont arqués et bien dessinés اذا هذا هو الاخير اللي غادي يكون معنا هذا الشخص على داكشي علاش وصفنا حاولنا نوصفوا اكثر عدد ديال العناصر سيتوم هذا الرجل لاحظوا بان سيت كيفاش مكتوبه هذا اسم اشاره ولكن عاوتاني حيت ام فيها او ماجي فويال الوغ كنديروا غير سيت بتي وحده ما كنقولوش سو ام حيت كتجي ثقيله سيتوم اي بلون بلون راه كنا فهمنا هي اشقر يعني عنده شعرو اشقر سي شوفو سون فريزي لي شوفو ديالو فريزي يعني مموجين il a un front large et plat il a عنده واحد الجبهه فرون هو الجبهه large عريض et plat مسطح ses joues sont pâles les joues هما الخدين ديالو sont pâles pâles يعني شاحبه et creuse يعني عندهم واحد الحفيره واحد الثقبه حفره في الخد الوغ كرو ان كرو هو واحد الحفره الوغ كروز هنا وصفنا لي جو حيت فيمينا ses joues sont pâles et creuses il a un menton avancé avec une fossette و le menton ديالو هو الذقن ديالو avancé متقدم شويه للامام avancé le menton قلنا هو الذقن avec une fossette يعني حفره عاوتاني صغيره اذا نحن تعلمنا une fosse هي حفره un creux هي حفره ولكن كل وحده كنخدموها في واحد الموقع الوغ une fossette هي حفره صغيره في المونطون لاحظتوها في الصوره اذا الحفره المونطون ديالو فيه واحد الحفيره صغيره ses sourcils sont arqués الوغ لي سورسيل ديالو يعني الحاجبان ديالو sont arqués جايه من arc الوغ l'arc هو القوس يعني مقوسين لي سورسيل ديالو مقوسين الحاجبان ديالو مقوسين اي بيان ديسيني ومرسومين مزيان هذاك بيان ديسيني غير كنوصفوهم ماشي انه هو رسمهم ولا شي حاجه ولكن غير اي بيان ديسيني يعني مقادين وزوينين نعاود cet homme est blanc ses cheveux sont frisés il a un front large et plat ses joues sont pâles et creuses il a un menton avancé avec une fossette ses sourcils sont arqués et bien dessinés اذا نشوفوا معنا هذا النص هذا في الاخير اللي غنعطيو فيه بعض الامثله ما طونت فياي شنو كنا قلنا طونت هي الخاله او لا العمه ما طونت اي فياي الوغ فياي هي متقدمه في السن عجوز مثلا لاحظوا بان خدمنا اتر استخدمنا اتر ما طونت اي فياي elle a un visage ridé elle a un visage ridé elle a un visage ridé visage ridé alors ridé يعني به تجاعيد alors elle a un visage ridé خدمنا فيها avoir elle est brune يعني انها سمراء يعني شعرها يكون لون اسود alors elle est brune حيت مؤنث حيت هي ما طونطرا فيمينا et و نقدروا نديروا جمله بجمله ولا نشركوهم بحال هكذا ماشي شي مشكل هادو بسيط elle a des cheveux noirs et bouclés elle a des cheveux les cheveux ديالها وصفتهم بجوج حاجات noir اسود يعني الشعر ديالها اسود et bouclé يعني فيه دي بوكل مدور شويه alors bouclé درنا اس لان لي شوفو بزاف نعاودها elle est brune et elle a des cheveux noirs et bouclés elle est brune et elle a des cheveux noirs et bouclés ses yeux شو كنبدل لاحظتوا مره كندير اتر مره كندير افواغ مره اتر مره افواغ مره اتر مره افواغ مره اتر لاحظتوا باش ما كنديرش تكرار كيكون واحد التنوع واحد شويه ما كنحسش بالتكرار ses yeux sont noirs يعني الاعين ديالها سوداء sont noirs ما غاديش نقول ses yeux est noir لا ses yeux sont noirs وزدتها واحد الوصف واحد اخر écarquillé كيف ما شفتوا في الكلمات ما هي أعين جاحظة يعني خارجة واحد شوية متقدمة alors ses yeux sont noirs et écarquillés اللي ما عرفش ينطقها écarquillé نرجع لواحد الكلمة ما قريناهاش مزيان vieille مفهوم vieille وكترقق واحد شوية et écarquillé
Elle a des lèvres fines. Elle a des lèvres très fines. Elle a des lèvres très fines. Alors très هي بزاف زعما فين راه كيف ما شفنا في الكلمات هي نحيفه صغيره بزاف. اذا الشفتان لي ليفغ هما الشفتان رقاق بزاف صغار. درنا اس بطبيعه الحال ودرنا او حيت لي ليفغ فيمينا مؤنث تنقولوا اون ليفغ، وهنا درنا او فيمينا وحيت بزاف لي ليفغ بزاف جوج الوغ درنا اس. elle a des lèvres très fines ومسكينه مالها elle est édentée. كيف ما شفتوا في الكلمات شنو هي édentée؟ هي ما عندهاش سنان او واحد جزء ديال سنانها فقداتو. الوغ غنقولوا elle est édentée. ما تنقولوش هنا نقدروا نقولوا ما عندهاش سنان، نقدروا نقولوا اون فرونسي elle n'a pas de dents، elle n'a pas de dents dans sa bouche، ولكن نقدروا نقولوا elle est édentée. édentée édentée صافي جايه من دون كيف ما شفنا قبيله. اذا هذا كل شيء فيما يخص لا ديسكريبسيون، يعني كومون ديكريغ ان اتر هومان بكل بساطه. كاين ما يتقال مازال نقدروا نوصفوا الاحاسيس، نقدروا نوصفوا الشخصيه، الشخصيه ديال الانسان، ولكن غير باش ما نطولوش لا فيديو باش ما تكونش صعيبه شي شويه، الوغ حاولت نديروها مختصره على قدر الامكان. نتمنى ان هذا الفيديو تكون ضافت المعلومات ديالكم شي حاجه، تكونوا استفدتوا شي حاجه. ما تنساوش تدعمونا بلايك وتبارطاجيو لا فيديو، ودائما نركز دائما في الفيديوهات، دائما ناخذ واحد القلم ورقه وقلم ونسجل المعلومات ونحاول نستافد الا بغيت نتعلم ونتقدم في اللغه. في علبه الوصف غادي تلقاو واحد التمرين في الوصف، تمرين فيه اخطاء، غتلقاو واحد النص ديال الوصف فيه اخطاء. اذا حاولوا في التعليقات كتبوا لي هذاك التمرين، كتبوه لي مصحح، انا غادي ندير فيه اخطاء عندهم علاقه مع الدرس اللي شفنا اليوم، حاولوا تصححوه وصيفطوا لي في التعليقات. اذا شكرا لتتبعكم هذا الدرس، الى فيديو مقبل بحول الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.